البليلة. تحب البليله؟ اه. هعمل لك طبق اهو. بص بقى الحلاوه، بص بقى الجمال بقى، بص بقى المكسرات بقى. هنحط بقى شويه زبيب كده على الوش، وشويه ايه، جوز كده، اه. جوز ناعم، جوز خشن، اي حاجه، شويه اي مكسرات عندك بقى. اه. انا عندي شويه عين جمل، انا اه. حطاهم كده بقى. اه. ايه رايك يا لولو؟ حلو. ايه رايك؟ حلو. وتاكل بقى، تاكل تاكل. تاكل بقى وشوف القمر بقى. اه. امم حلوه قوي. تدوق؟ لا. لا. كلها كلها تفحة. حلوه، عجبتك صح؟ يلا الف وهنا والشفا يا دودي. عجبتك صح؟ اه. يلا. تحبها برضو؟ ماشي. هنجيب حله وهنحط فيها البليله، احنا بنسميها هنا بليله، اللي هي ده كده، او قمح. ماشي. هنحط عليها ميه وهنسيبها ساعتين 3 كده في الميه، وبعد كده نشوف هنعمل ايه بقى. هنا بقى بعد ما البليله استوت، خدناها غلوه كده على النار، هنجيب بقى الحليب بتاعنا هنحطه على النار، وهنحط عليه معلقتين قشطه كده، كيس فانيليا كده. هنجيب بقى معلقتين نشا، هندوبهم كده في ايه، شويه ميه على البارد كده، ونحطه على اللبن قبل ما اللبن ما يسخن، بس عشان ما يكتلش. نجيب معلقه كمان اهو ونقلب. نحطه فين؟ على اللبن كده. هنظبط بقى السكر بتاعنا، نحط له على حسب بقى السكر اللي انت عايزينه. نحط يعتبر ايه 3/4 كوبايه سكر. وبعد كده تقلبي برضو. بعد كده بقى تحط ايه البليله. التقليه البتاع ده هتبقى صغيره قوي، واحنا هننقل في حله تانية. احنا نقلنا في كسرولة تانية عشان التانية كانت صغيره. هنحط بقى كل البليله عندنا فين، في الكسرولة كده، نقلب برضو اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. هتقعدي بقى تقلبي كده لحد ما ايه، هتتقل معاكي شويه. هنا بقى شوف تقلت ازاي، ما شاء الله. تعالى بقى ايه نقدمها بقى في الاطباق. بص بقى يا حموزه، اه. هنجيب بقى البليله كده اه. ونحطها في الطبق. اه. شوف جميله ازاي. جميلة. جميله. جميلة. انا بحب البليلة. تحب البليله؟ اه. هعمل لك طبق اهو. بص بقى الحلاوه، بص بقى الجمال بقى، بص بقى المكسرات بقى. هنحط بقى شويه زبيب كده على الوش، وشويه ايه، جوز كده، اه. جوز ناعم، جوز خشن، اي حاجه، شويه اي مكسرات عندك بقى. اه. انا عندي شويه عين جمل، انا اه. حطاهم كده بقى. اه. ايه رايك يا لولو؟ حلو. ايه رايك؟ حلو. وتاكل بقى، تاكل تاكل. تاكل بقى وشوف القمر بقى. اه. امم حلوه قوي. تدوق؟ لا. لا. كلها كلها تفحة. حلوه، عجبتك صح؟ يلا الف وهنا والشفا يا دودي. عجبتك صح؟ اه. يلا. تحبها برضو؟ ماشي.